عليكم، اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وتكونوا بصحه جيده وتكونوا صايمين رمضان مزيانين، والله يجعلكم من العتقاء من النار يا رب. كما كتشوفوا دابا خليكم معايا تشوفوا شويه الطبيعه. البنات المره اللي دازت في الفيديو اللي داز قالوا لي عجبتهم الطبيعه بزاف، غادي نوريكم هذا النهار طبيعه احسن من ديال ديك النهار. انا جبتكم تشوفوا شويه الطبيعه البنات. خرجت نقضي شي شغل ومشى الحال، ودابا غادي ندخل دغيا للدار. خاصني نبقى على ساق غادي خصني نزرب. دابا غادي نوصل للدار وغنبدي معكم الروتين بسرعه. نتوما تشوفوا جيت ديريكت بكسوتي. بديت كنصايب في البلبوله ديالي، في الصوبه ديالي بالبلبوله. خديت واحد 3 ديال الخيز زوات، 3 ديال الجزرات، وواحده ديال البطاطس، وحده ديال البطاطا، وواحده ديال وواحد شويه ديال القزبر ومعدنوس، وواحد الكورجيت صغيره. كلشي غسلتهم ونقيتهم وقطعتهم ودرتهم في الماء ودرتهم كيغلاو في هاد الكميله حتى يطيبوا، ونولي نطحنوهم ونضيفوا لهم البلبوله ونضيفوا لهم التوابل ديالنا اللي هما بساط التوابل: الملحه والابزار والكمون وزيت العود. ضروري ما نغسلوا البلبوله مزيان. دابا غادي ندوزو نصاوبوا واحد طورتيات ديال البطاطا بلا بيغي. خديت واحد المقله ضربت لها واحد 2 معالق ديال زيت العود، وخديت واحد البصله وشلطتها بحال هكا رقيقه. درناها في المقله وشحرناها مزيان مع شويه ديال الملحه. خدينا ساشيه ديال لا بيغي و 700 مليلتر ديال مخلطه بين الماء والحليب والبيض. هادو اللي غادي نحتاجو في هاد الوصفه ديال التورتيه. واللي ما عندهاش لا بيغي تاخد بطاطا وتسلقها وتربزها مع الحليب، واحد المعلقه ديال الزبده وشويه ديال الملحه، ونخلطوا جميع العناصر مع الحليب ديالنا والماء. خدينا 400 مليلتر ديال الماء و300 ديال الحليب، توتال ديال 700 مليلتر. هذا هو القوام اللي خصها تكون عليه. نضيفوا شويه ديال الابزار، نخلطوا مزيان العناصر. عاد نضيفوا لهم البصله ديالنا، هاد البصله كتعطيها واحد المذاق سبيسيال زوين. هاد الوصفات البنات كلهم من اقتراحي، ما خديتهم حتى من شي بلاصه. ما كاينينش في اليوتيوب. يقدر يكون ولكن نمشي بهذه الطريقه ديالي. انا ما خديتهم حتى من قناه ولا حتى من شي اذاعه ولا من شي بلاصه. هنايا ضفت البيض ديالي على البطاطا،
نحاول نخلطو مزيان باش داك البيض يدخل مزيان في البطاطا باش تحمرنا الطورتيه فاش ندخلوها الفران. الحاجه اللي بغيت نقول لكم البنات هي الا كنتي درتي واحد الفصفه في الفران، حاولي كاع الوصفات اللي غادي تقوليهم ليها يكونوا تا هما في الفران، هكذا تستغلي الوقت. انا خديت هنايا المول ودهنته باش ما يلصقليش في الجناب، عمرته بهذا الخليط ديال البطاطا والبيض والبصله ودخلتهم الفران. ودابا غادي ندوزو نصاوبوا الفلان ديالنا، التحليه ديالنا اللي خدينا هنايا العجين المورق. ما صايبتوش في الدار حيت كيتباع في المغازه رخيص وعملي، يعني كتكوني بزاف د الحوايج عندك ما يدار كنجيبو بحال هكذا كيكون عندي في الدار، نستغل فيه بزاف، كنستعملوه بزاف د الحويجات. كنحاولوا نغلفوا هاد المول ديالنا مزيان ونقطعوا هذوك الجوانب اللي شايطين. دابا غادي ناخذ واحد الفرشيط وغادي نتكوه مزيان العجين ديالنا من الجوانب من كل شيء باش ما تنفخناش الورقه فاش ندخلوها الفرن، اولا نتقلوها بشي حاجه، شي كؤوس ولا شي حاجه. خدينا هنايا نص لتر ديال الحليب، عود ديال القرفه، و5 ديال البيضات. هادو هما اللي غادي يدخلوا لنا في المكونات اللي غادي يدخلوا لنا في التحليه ديالنا، العجين المورق والبيض والحليب والسكر. الا انتبهتوا كلشي الوصفات ما فيهمش بزاف المكونات، التورتيه فيها البيض والحليب والبطاطا، الفلان كذلك ما فيهاش بزاف، يعني وصفات سريعه ومائده كتكون رائعه، كتكون مختلفه وكتكون زوينه. دابا خديت اللحم ديالي ودرت له، تقدروا تاخذوا الدجاج، اللحم اللي متوفر عندكم، حتى اللحم ديال البقري البنات الا كان متوفر عندكم تقطعوه رقيق بحال هكذا وديروا الاعشاب المنسمه. هاد الاعشاب انا شاريها بحال هكذا، تقدروا تمشيو عند العطار وتخلطوا هاد الاعشاب، فيها ازير، فيها السلميه، فيها القزبر يابس، القزبر حبوب مطحون، فيها المهم كاع الاعشاب ديال لا ميديتيراني اللي كنستعملوهم في الاعشاب المنسمه، ورقه سيدنا موسى، القزبر، المعدنوس، كلشي. المهم ضفت اللحم واحد المعلقه ديال الزبده بلديه وضفت له هاد الاعشاب المنسمه والملحه وصافي. هادشي اللي غادي نضيف، ما غاديش نضيف العطريه، غادي ندير غير الاعشاب والملحه وهذيك الزبده كتعطيه واحد الكو زوين، زبده بلديه. ما كياكلوش ولادي اللحم البنات، عندي مشكله مع الدراري ما كيبغيوش ياكلوا لي اللحم. غلفتو، درت له بابي كويسون، درت بابي الومنيوم ودخلو الفرن. دابا نشعل عليه من التحت حتى يطيب ونشعل عليه من الفوق غير يتحمر. دابا ندوزو نرجعو للفلون ديالنا، الحليب ديالنا فاض، خليوه حتى يفيض باش تطلق ديك القرفه مزيان، داك العود ديال القرفه. الوقت اللي كنكون نستنى الحليب يبرد كندوز ندير حاجه اخرى، ما غاديش نستنى حتى يبرد الحليب. على داكشي البنات غادي يبان لكم الفيديو بزاف، ولكن راه تبعوا الخطوات، راه داكشي واضح. لا الفلون فيها الحليب والبيض والورق،
والبطاطا راه عاوتاني باينه، ولا السوبه عاوتاني حتى هي باينه. يعني راه ماشي شي حاجه اللي صعيبه، ولكن ملي كتغيروا في المائده ديال الافطار ديالكم بهذه الطريقه كيجي فطور زوين. العجين ديالنا فاش خرجناه من الفرن ما كتقطع الورقه، ما كترطب البنات، ما كتصرى لها والو. بهذه الطريقه جربوها في لون بهذه الطريقه وردوا عليا الخبر. غادي ناخذ هنايا واحد الاناء اللي غادي نديرو فيه الماء، وغادي نديرو الفلان ديالنا في بان ماغي، وغادي ندخلوها الفرن. هنايا الخضره ديالنا طابت، طحناها، غادي نردها عاوتاني في القاميله، وغادي نضيف لها البلبوله اللي راها مغسوله مزيان. وبطبيعه الحال ما نساوش التحريك، غادي نضيف لها الملحه وواحد شويه ديال الابزار وواحد 2 معالق ديال زيت العود صافي. ونبقاو نحركو حتى غادي توجد معنا لاصوب ديالنا ونطفيو عليها. صافي ساليت البنات الماكله الطياب ديالي، ودرت حويجاتي وجدت راسي ولبست هاد القندوره ديالي، هاد الفراشه هادي. كيعجبني البنات التقليدي بزاف، وكيعجبني كنغتنم هاد الفرصه ديال المناسبات هكا رمضان ولا المناسبات الدينيه، كيعجبني نلبس هاد الشيء. وانا من المعجبين بزاف من بالبلدي، وحتى وليداتي بحال هكذا حتى هما شابين فيا. دابا ندوز نوريكم الطويبله كي وجداتها البنات وكي قدمتها، ونتمنى يعجبكم وما تبخلوش عليا بجمال البنات، وتبارطاجيو الفيديو الا كان في المستوى وعجبكم المحتوى ديالو، واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وهكذا هكا يتزاد عدد المشتركين وتكبر القناه بفضلكم، بطبيعه الحال بفضل الله وفضلكم نتوما. كما كتشوفوا انايا هنايا ها هما الطورتيات ديالنا، جاو بنان بنان رائعين. قدمت معهم الكيتشوب وواحد لاصوص اللي صايبتها في الدار، درت مايونيز، درت لها الثوم المجفف وشويه ديال القزبر حتى هو مجفف، وقدمتها معهم هكذا. ولاصوب ديالي هي هذه واجده. ووجدت واحد لا سالاد اللي انا ما ضروري خصني تكون في الطابله ديال الافطار لا سالاد، شي سلطه كما كانت سلطه قدمتها بطريقه راقيه، ولكن هي راه فيها غير مطيشه والخيار والبربه والافوكا. الخبيز ديالي هو هذا بالزراره، والفلان كما كتشوفوا وجدات ما نقولكمش عليها، جات رائعه وخفيفه وزوينه. واللحم ديالنا كما كتشوفوا محمر